بالله العظيم 100 زلمة شاب لو لو يلا فوت. ضرر بالناس بالاشراك بالله واحد، هذا كله ضرر بناس مدنيين. طلع املاك عام، املاك ناس تاركته، عدا الاطفال هذا كله رايح، بس الاطفال لسه تحت الردم. البيوت العالم شو ذنبها هاي؟ اطفال شو ذنبها؟